قوى الله برهام. نوار خالي. شلونك عيني يا بعد قلبي خالو، شلونك؟ ونعم الحمد لله. شنو اليوم صيدك عيني؟ الله تعال شوف. يا الله، صلاة على محمد وآل محمد. هاي من يوم طالع بعد عيني؟ من البارحة بالتسعه بالليل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شنو ذهب ذهب، صلاة على محمد. يعني تعبك ما يروح هيجي. ما يروح لا حجي، ماكو طلعه ما الله رزقنا بها ويرزق الجميع. الحمد لله الحمد لله. بعد شيء. هاي الخشنية مو؟ هاي خشنيه. ما شاء الله. صلاة على محمد. صلاة على النبي. يقول بياح. زين شلون قلت وين الصيده؟ هاك شوف حجي مخده. ما شاء الله تقول مخاط. مخاد. يعني اذا واحد ينعس ينام عليهن؟ بعون الله. بعد روحي شبع اشترون عني. ما شبع اشترون. بعد روحي. يلا باب. عمي شاب بعد شيء ما ادري شو يريد. عمي المتابعين شو يردون؟ خدمتهم احنا. ومناسب هم. مناسب حجي. مناسب هذا البيع كله.